السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، تكون احوالكم طيبة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. للاول مرة تشوف القناة تشترك معنا وتفعل الجرس باش توصل بكل ما هو جديد. واللي معنا في القناة من شحال هادي مرحبا بكم وتضاكم. واليوم وكيف العادة فيديو جديد واللي كنتمنى يعجبكم، وما تنساونيش من لايكاتكم ضحك ومن تعاليقكم الزوينة كيف العادة. اليوم غنشارك معكم هذا الفيديو ديال واحد المهرجان او موسم، مهرجان ديال التبويضه. كيكون زوين وكيكون من كل عام في العرجات. اللي ما كيعرفش العرجات، جات في طريق مكناس. الناس ديال اللي كيكونوا هكا دايزين مسافرين ولا هذا كيدوزو ياكلوا فيها، معروفة. هي قريبه لسلا ومحسوبه على السهول، منطقة السهول كنظن كلشي كيعرفها. ومن العام لعام كيكون هذا المهرجان وضروري كنمشيو ليه وكنحضروا ليه حيت كيعجبنا، وحنا من عشاق التبويضه، الناس الشعبيين راكم عارفيننا. غنخليكم ان شاء الله تشوفوا معنا كيفاش دوزنا هذا النهار، وان شاء الله باقا نشارك معكم. علاش لا، الا عاودت مشيت ما عاودتش مشيت. المهم هانتوما مرحبا بكم. المهرجان كاين هاد السبت والحد، يعني كيكون عامر مزيان وبادي من اليوم الخميس، ولكن السبت والحد كيكونوا الناس راكم عارفين كلشي جالس وداكشي كيكون عامر زوين. اللي بغى يجي مرحبا به. ناس سهول، راه الناس ديال الجود والكرم، وغتجيو وغتشوفوا بعينيكم، يعني غيعجبكم الحال ان شاء الله. مهرجان اللي كيدوز زوين وبناسو بالتبويضه ديالو بالمنتوجات اللي كتكون فيه، مهم كلشي فيه زوين تبارك الله. انا من عشاق هاد المهرجان، كنتمنى نتوما تزوروه وتعطيونا رايكم فيه، ولا عجبكم علاش لا نتوما تبقاو تجيو هكا من العام للعام تزوروه وتشجعوا تشجعوا السياحة الداخلية، علاش لا ان شاء الله. غنخليكم تكملوا معايا الفيديو، فيديو قصير خفيف ظريف. كيف قلت لكم غير ما تنساونيش من لايكاتكم ومن تعاليقكم الزوينة، ونخليكم في امان الله الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة. ما تمشيو فين حيت عاد غادي تشوفوا معايا التبويضه والخيل. خليت لكم الصوت ديالهم هنا، كنت محيده الصوت باش هكا تستمتعوا حتى نتوما. شوفي بنتي بينا طيح لي وين راسك المدينة فيها كبيرة زبيله وحطيت ما صاحبي بينا نقطعك ليه؟ لا انت اجي انت هنايا لا قطعوا انا نقمه ولد، انا نقمه ولد، انا نقمه ولد. لا دي خالتي لا الله ولا ما تقريش. لازمك حنا نشوفوا. الا بغاو يجيو يطيعوه يجي مساهل. باغي يجي عندك شوف هيا جزك. خديجة ما تكتريش غير شوية باش ما كبيرة وبحال نقدم ديال ديما فاش كتكون شي صورة زوينة ما كتصور. ما عندي ماشي هو شوف شوف واحد مسكين فين طاح. طايحة. كيمشيو الناس. الخروج من الجنبات، الجنبات ديال البحر. الله يفتح عليكم بباب الخير، الله يسلمكم. يا رب آمين. يا رب الله يحفظك. ترى انا عندكم عندك هذه ترى شيء عندك. الله يسلمك.